صباح النور البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اش اخباركم؟ اليوم الجو واعر بزاف. جيت لتيسكو باش نشوف واش كاين التراب. ها هو، خليكم معايا. المهم البنات، هذا هو ال outfit ديالي. المهم البنات، ها هو التراب لقيتو نتاع les pots. شوفوا ال prices اللي دايرين 6 ال pound الواحد، وإلا خديتو جوج ب9 نتاع ال pound. ما يمكنش ليا ناخذ جوج لان هذا كبير وبغيت نهزو في يديا. ناري، ما غاديش ناخذو، ما يمكنش. كي غادي ندير نهزو بيديا؟ ثقيل ثقيل وانا لابسه البيض. المهم ها هو راه عرفنا كاين هنايا، صافي. الفاخر انا ما عندي ما ندير به، زعما وريتو لكم. ما كيعجبنيش. شوف راسك هذا، شوفوني شحال زوينه. شوفوا هاد تيسكو هذا راه كاين حدا الدار عندي. ويا ربي الدنجال، شحال وانا كنقلب عليه، هاني عاد لقيته. بلاتي نبدل هادي، ناخذ هادي وحيده حيت عندي الفلفله وبغيت ندير زعلوك. شوفوا الثمن ديالو، فين هو الثمن ديالو؟ نشوفوه، 95 p دنجاله. انا غادي ناخذ هاد mint اقامه حيت هذيك صافي تسالت ليا، كل مرة كنقطعو منها نقادو بها اتاي. هاني خديت وحده اخرى دابا باش نعاود نقادها في ال pot. البنات، هذه هي البلاصة المفضلة عندي، كيعجبني جهة الورد، عندي جهة الورد ضروري غادي نجي. بلاتي شوفوا، اختاروا معايا شي واحد. صراحة تشهيت ناخذ الصفر. دابا هكا تيبانوا لكم، ولكن فاش تحطوهم في الماء ديالهم وداكشي كيتسقاو راه تيديو لكم تقريبا شي 20، تيديو لكم تقريبا شي 20 يوم. شوفوا وتيتحلوا. عرفتوا البنات، كناخذ هاد التشيز كيك نتاع الكراميل سميتو جو، والله ما عرفتش هاد السمية كي كتقرا بالتركيه. واعر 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 خاطر كاين في تيسكو وكاين في موريسون. موريسون غير 2 pound، هنايا 250. بنات، واش فراسكم انا فاش تنجي لتيسكو ولا المهم كاع les supermarkets تيعجبني نجي ليهم بوحدي، تنتفجاج فيهم. ماشي زعما غير كنجي كنتقضى وكنمشي، كندور كنشبع دوران. البنات، هاني درت les courses، ساليت، غنمشي للدار. ناري، شكون اللي بيهز معايا هادشي؟ heureusement كاين تيسكو حدا الدار، ما بعيدش بزاف. بقى فيا داك الطراب اللي جيت على قبلو، لقيتو بثمن رخيص جدا وما يمكنش ليا نهزو. باش طباج وقلت زعما اليوم نقاد داك الشيء، دوك المحابق اللي كيخليو لي التيشيرت ضروري ردوا ليا. عرفتي شحال مرة كنلقاهم محطوطين حدا الدار، ولكن ما كنقدش، كنخاف يا البنات تيعطيوني ينزلوا عليا بشي مخالفه. ايوا يلا ونلبس هادشي نمشيو بحالنا. البنات، صافي ساليت المقضيه، هاني غادي للدار، غادي نحط هادشي، نبارطاجي معكم اش تقضيت، وديك الساعة نقول لكم اش بغيت ندير عاوتاني من بعد. ناري العذاب، عرفتي اش خصني؟ خصني ديك الكروسه ال chariot باش نبقى كنتقضى ونجرها حتى للدار. شوفوا، اجي نبارطاجي معكم اش تقضيت من تيسكو. يلا، اول حاجة ال cornflakes، اهم حاجة وريضات. اختاريت هاد المرة الصفر. دابا نوريهم ليكم. دابا تيبانو صغيورين، كنحطهم في هذاك ال pot ديالهم، في هذاك ال vase، كندير الماء، كندير هاد اللعيبة هذا اللي كيعطيو، وصافي كيبقاو تيتفتحوا نهار بعد نهار، نهار بعد نهار، تيوليو كبار وكيجيو تقريبا شي 20 اليوم، 20 يوم حتى شهر الا بقيت نبدل الماء. خديت النعناع حيت هذا صافي كل مرة كبر ولا قداش، وكل مرة كنبقاو تنزبرو منه، صافي دابا راه ولا قرع، وانا نقول نجيب هذا. دابا المشكلة انا اصلا لاش مشيت لتيسكو؟ مشيت هي باش ناخذ الطراب les pots. فاش مشيت لقيتو بثمن raisonnable، لان في هاد البلايص الاخرين كنمشي كنشوف كنلقى شي اثمنه خيالية وكنلقى شويه. دابا لقيت كبير، راه حطيت لكم، راه صورت لكم. لقيت داير 6 ال pound الا خديتو واحد كبير، ولا خديتو جوج بتسعود. عرفتي ما كرهتش ناخذ جوج، ولكن راه ما كاينش، انا واحد وما قديتش نهزو، راه ما بقيتش جبتو في الوسط. توست، حيت بعض المرات تيعجبني ندير ال French toast، بعض المرات تندير فيه الطون مع المايونيز والهريسه، الطون والحرور، وكنتي معايا للخدمة كل مرة. اش صافي البنات نتاع تيسكو، البنات نتاع تيسكو، سيروا جربوا هاد madeleine. وردوا عليا الخبار. عقلت على ديك madeleine اللي كنا كناكلو فاش كنا صغارين، ديك المذاق نتاع madeleine هادي واعره، عرفتي كتجيبها كضربها في يومين، خطيره. المهم راه دايرة شي 250، اش من 250؟ هي هذيك شي 260 ولا 250. هادي كتحمقني، كدوب. ما فهمتش انا، وقت ما كنمشي كنقول ماشي كنمشي، وقت ما كنكون جالسة كنفيق تنقول غندير الريجيم، تندير الريجيم واحد المدة وتنعاود تاني نرجع ناكل لي شي. اصلا شيبسات انا ما كناكلهمش بزاف صراحه، الموناضه وداكشي ما عنديش معاها، غير الحلاوة السقاطه بحال بيمو تويكس تيحمقني، شي نبقى ناكل وناكل وناكل، فهمتوا؟ هانتوما ديما كنمشي للحاجة الحلوه. شوفوا بوب كورن حلوة كتعجبني. المهم اما كناخذ، ما بقيتش ناخذ salted بوحدها، وليت كناخذ واحد ال box بحال هكا مخلطه، تيكون فيها salted و sweet. هادي مشيت خديتها كلها sweet، حلاوة يا البنات. صافي المهم فاش تشوفوني غلاضيت وكنغلاض وتبربر تعرفوا راه غير هادشي، راه غير السكر. صافي croissant، pain au chocolat، حيت ال off ديالي وما فياش لي شقه وما خصنيش نشقى، خصني نستراح. شريت واحد الكيكه ب1 pound. ايوا صافي، على ريحه. صراحة انا كنقاد كيكات واعرين، غير هو الدراع باش نقادو ما كاينش. بغيت نبدا تاني غدا الخدمة ان شاء الله تماره، كنحاول النهار الاخر نستراحو بما امكن، ما تنبغيش نفرصي على راسي في ال off ديالي بحال الشقا وداكشي، كنحاول نحيدو الجمعة والسبت، كنبغي كله غير ندور فيه ولا نستراح فيه، ما نشقاش بزاف، باش عاوتاني الحد نبدا بالجهاد معاهم تما. ايوا صافي البيني الجيكس تسالى ليا من الدار. حنايا المغاربة نلقاو الحكام، الله يخليها قاعدة علمونا بواتنا. انا طلع ليا الشقة في صحتي. واهم حاجة ثانية البنات، واعر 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 هذا، كناخذو راه ما تصوروش شحال زوين. المهم البنات اللي كيعجبهم السكر، كاين اللي ما كيعجبهم السكر، اصلا عرفتكم بغيتو تقولوا لي لا ايمان الصحه، صراحة راه عندكم الحق، ولكن انا راه ما يمكنش. المهم هذا جربوه على ضمانتي، اكيد قلت لكم كاين في موريسون وكاين في تيسكو. la glace خصني غير la glace. المهم راه عندي نتاع ال vanille وخديت هذا، بلاتي نمسحو باش نوريكم. حيد منه، خديت هذا، شفتوه؟ خديت الثومه بودر، حيت بعض المرات انا صراحة ديما كنخدم بالثومه fraîche، ولكن بعض المرات كاينين وصفات اللي كتبغي دير بهم الثومه بودر، تسالت ليا صافي خديتها. الحب ديالي، العشق ديالي، شي حاجة اكثر من العشق في سقاطه تويكس. كنحمق على شي حاجة سميتها تويكس. تويكس يعجبني، تويكس بونتي. شوفوا كاين هذا salted caramel salted، راه فيه الملحة من الداخل، وكاين هذا. المهم تويكس ما عرفت ما نقول. صافي ودني جيله، حيت خديت عندي الفلفله وداك الشيء، جبت الدجاج. بلاتي نوريكم baby chicken باش ندير الدجاج محمر الا شقات ليا. المهم غندير الدجاج محمر ولا غادي نطيب ولا، وعندي الفلفله وعندي الفلفله ملونة وعندي زعلوك وعندي الدنجال، قلت ندير زعلوك. واش غندير هذا الشيء ولا لا؟ الله اعلم. المهم النية راه غنديرو، ولكن واش غنطبقو ولا لا ما عرفتش البنات. صافي كانت هذه هي المقضيه ديالي، وداكشي علاش مشيت راه ما جبتوش. دابا انا لحد الان باقي ما فطرت، ما درت حتى شي حاجه، يلاه شربت كاس نتاع القهوة ولا عندي ضرورة، حيت ما نعاودش لكم. انا شي حد فاش كان تيقول لي انا راه تنفيق خصني كاس القهوة باش نقدم دجاجي، كانت تجيني غريبة جدا. عرفتي راه ما كنتش تنتيق شي واحد تيقول لي هاد الهضرة، تجيني bizarre. فاش مؤخرا بديت الخدمة وليت تنفيق بكري، و surtout وليت تنمشي ب la bicyclette وكنجي بها، صافي وليت تنعيا وكنعس تقريبا مع ديك 10، 10:30 وداكشي. كنفيق الصباح عرفتو راه راسي تيبي تشتت ليا. كنفيق مع 6، كنخرج من الدار مع 6:15، كنوصل للخدمة مع الله ربع. تصوروا شحال ديال الطريق بالبيكالا، وكندوز من حدا البحر، وبعض المرات تيكون الريح، وعرفتي فاش تيكون الريح ما كنوصل حتى كنسخف مع انت تتبيدالي كتمشي وتيرجعك البرد هكا، تنبقى عرفتي الصوت ما تيبقاش عندي. واش بغيت نقول لكم؟ كنت نقول لكم شي حاجة ونسيت، نسيت. تنتفكر البنات، هاني عاد تفكرت، درت pause، تفكرت ورجعت la vidéo. كنعاود لكم على القهوه. صافي وليت نمشي للخدمه، تيقولوا لي بعدا في الاول، تيقولوا لي: ايمن، واش بغيتي قهوة نقاد لك؟ تنقول لهم: لا لا، انا اخر حاجة طيح لي في بالي هي نشرب قهوة هكا. كاينه بيت قهوه، تيخصني مع كيكه، مع كرواسه، مع المهم خصني ندوز مع شي حاجه. ايوا صافي وليت ننزل داخل، وليت ننزل ال kitchen وتنقول والله تنقاد قهوه، مالي نشربها. صافي وليت نشرب القهوه، راسي ولا تيفوت. ايوا صافي ولات من اهم الحاجات عندي، كي كنفيق كنمشي للخدمة خصني نقاد، نمشي نطلع للفوق، نحط كاسي، نقاد القهوه، ماشي قهوة مقطره، ما كتعجبنيش. تنقاد café latte في ديك ال machine، كنشرب الكاس الاول، الثاني، وصافي. عرفتو راه دابا اليوم كي فقت شربتها. صافي شو شحال في الساعة دابا؟ راه تقريبا شي وحده وشي حاجه، باقي ما فطرت ما والو. اش بغيت نفطر؟ الله اعلم، ما عرفتش اش غادي نفطر صراحه، تلفت. تنفكر بغيت شي حاجة بنينه وتكون مالحه، وفاش نسالي الملوحه ناكل مورها الحلاوه. عندي المطلوع، نقد نجبد المطلوع وندير نقاد اتاي وندير المطلوع مروح بالزبده والعسل. شفتوا les calories؟ واش شفتوني؟ راه ضروري خصني الحلاوه، راه مشكل يا البنات. راه كنت قطعتها، شوفوا هانتوما هاد الورقة اللي كتبان لكم محطوطة هنايا في الثلاجة راه معلقه. درت تحدي مع راسي 20 شهر ما ناكلش السكر، داك السكر بحال هكا الحلاوة وداكشي، كناكل غير السكر الطبيعي اللي هو بحال دابا في الفروته مرة مرة وهداك التخربيق. صافي تحديت راسي، تصوروا شي كدا 20 يوم ما قستش السكر. vraiment صحتي بديت نحس براسي ضعافيت، وجهي عرفتو راه ولات تنقى تنقى، تصوروا حبه ما بقاتش ليا حبه في وجهي. تاع عزيزكم ولا تيقول لي: واو، وجهك ولا صافي. ايوا صافي تسحليت. وليت ندير les détox يوميا مع الصباح، كنت نقادهم كن partager مع البنات في تيك توك. بالنسبة للناس المشاركات اللي معايا هنايا جداد وما عارفينيش، انا راه عندي تيك توك، عندي بزاف فيه شوية تاع les followers، عندي شي 102 K، شي حاجة بحال هكا. دخلوا عندي تما الا بغيتو تعرفوا عليا اكثر اكثر، بزاف الحوايج. ومرحبا بكم. الناس اللي في تيك توك وجاو عندي اليوتيوب مرحبا بهم، الناس اللي كلشي دازوا عندي انستغرام مرحبا بكم. المهم انا غادية وكنكبر القناة ديالي، وغاديه المشتركين غاديين تيتزادوا معايا. بغيت نقول لكم شكرا لكم بزاف، شكرا للبنات الجداد، شكرا اللي كيدعموني، شكرا اللي كديروا ليا j'aime، كديروا ليا abonner، كتجلسوا كتفرجوا فيا حتى الاخر. شكرا شكرا بزاف على هاد les commentaires ديالكم الزوينين، كنشوفهم والله حتى كيدوز نهاري زوين، surtout فاش تلقى الدعاوي تاع الله يرضي عليك، الله يكمل عليك بالخير، برافو عليك، كملي وهكا. كنفرح صراحة حيت انا من داك النوع اللي كيعجبني les commentaires زوينين، تيدوز ليا نهاري زوين. فاش تنشوف شي commentaire فيه شي زبه ولا شي حاجة بحال ما كيعجبنيش الحال، ماشي حيت تيبقى فيا الحال وكنتاثر وداكشي، لا، حيت ما كنلقاش لكم الجهد باش نجاوبكم. المهم تنضحك معكم. صافي هادشي اللي كاين. دابا غادي نفطر، نشوف اش غادي ندير الفطور، عاد ن partager معكم. واخا يلا البنات. صافي انا ما بقيت كليت والو، كنت بغيت ندور هنايا في الدريبه. سمعوا الدريبه، شحال هادي ما قلتها، كنت بغيت ندور هنايا في ال secteur. ايوا صافي ولات نادم معايا الحال وتشهيت كوكورو، وقلت ايوا صافي غادي ننزل لل town. دابا كنتسنى الباص باش نركب وننزل. صافي يعني ركبت دابا في الباص. The next stop is George Street. البنات انا يلا نزلت دابا من الباص. غادي نمشي نجيب لكم واحد الدورة ملي كاع نزلت لل town. غادي نمشي غنمشيو لل Primark، غنمشيو لل charity shops، غنمشيو ناكلو. ايوا صافي شوفوا البنات هاد ال charity shop كي دايره. اغلبية الاوقات تنتقدى منها حيت فيها les prix واعرين وفيها سلعه زوينة ونقيه. البنات انا جيت ل Poundland. البنات اللي في بريطانيا كيعرفوه، كيكون فيه ميزات زوينين. تيعجبني مرة مرة نجي لهنايا ما نلقى شي حاجه. شنو هو السبب اللي كيخليني ما نبقاش نجي لهاد Poundland بزاف؟ لان فلوسي كلهم تنخسرهم في هاد القشاوش هادو. ما يمكنش هادشي ديال الدار، surtout المواعن وهاد التخربيق عندهم واعر. تنبقى هادي بوندا، هادي بوندا ونص، هادي هي جوج البوند، ماشي مشكل. ملي كندوز la caisse تنتصدم بهذاك الثمن اللي كنلقى. صافي اخر مرة خديت قرار ما نبقاش نبقى ندور بزاف في les magasins باش ما نبقاش نخسر الفلوس بزاف. شوفوا بحال هادشي انا كيعجبني، هادشي تيعجبني نجي لهادشي. دابا راه قلت لكم اتخذت قرار. هانتوما صراحة هادشي زوين. هانتوما هادو عندي اصلا déjà كنت خديتهم انا من هنايا، دوك اللي عندي في الدار. ها زوينين. نوريكم. اويلي ريبت لهم البنات الحفله. شوفوا هادي كتعلق في الحيط زويونه، ياك بحال لقيت في الزنقة ودايره فيها الوريضات. كاينه ولا ما كايناش؟ شوفوا شوفوا هاد ال pot كي داير فيه ال bubbles ب10 ال pound، زوين صراحه. اويلي على 10 ال pound، هو صراحة زوينة. هما الشكيلات الاخرين بغيت نوريكم. شوفوا هاد الشكيلات الاخرين لتحت، ولكن هذا اللي وريتكم تاع ال bubbles هذا هو الكبير. كاينين les moyens، شوفوا كاينين بحال هادو، هادو غير moyens. زوين هادشي. ناري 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 ناري، جريو عليا يا البنات، انا مزوقه فيكم. جريو عليا، قولوا لي ايمان يخليك في الشقة ديال الدار. صافي. وهادشي نتاع ال candles وهذا الروايح هادو نتاع هذيك اسميتها، هاي شفتوها. هادشي بغيت يعجبني. هادو نتاع دوك اسميتهم، تحطي البوجي هنايا وكتحطي داك ال liquide. المهم دايرين في البيج ودايرين في الكحيل، oui وغزالين. شحال؟ ب4 ال pound. شوفوا شوفوا هاد السليلات غزالين. هادي السليلات تاع البيكنيك شفتوها. شوفوا هادو. هادي واعرة، هادو عجبوني بزاف نتاع الضو، ثلاثة وحدة في وحيدة في وحيدة. ويلي فنين هادو صراحة. غنوريكم واحد الحوايج تيعجبوكم، ماشي تيعجبوكم، تيعجبوني وتيعجبو كاع العيالات، حيت حنا الله يستر مهاوشين على هادشي الكوزينة وعلى هادشي نتاع الدار. غادي نوريهم لكم دابا الديكورات نتاع الدار، ماشي الديكورات، داكشي اللي كيتحط في الكوزينة. بقاو معايا نتوما. شوفوا بحال هادو، شتي تدير فيهم اللوز، الكركاع ولا الزيت، الزبده، ال confiture، زويونين. كاينين هادو، شوفوا هادو. هادشي تبارك الله عندنا في المغرب الانواع والاشكال والاثمنه رخيصة بزاف. هنا راه تيضربوك حتى تتسندي وتيجينا هادشي شي حاجة لقينا هنايا. واو واو، ما تبارك الله المغرب راه كاين le choix. شوفوا هادي 15 ال pound، شوفوا كي دايرة تدور، ديك اللي تدور في المغرب كاع ما تلقاها برخص من هكا. كاينين هادو ثاني بلا غطايات، شفتوهم ميني زليفات. كاينين هكا ولكن هادو احسن مدورين. هادشي ديال القهوة اش اخر. كاينين هادو صراحة كاين شي لعيبات باش نشوف شي حاجة اخرى. صافي هادو غير دوك الكويسات مع les tasses ديالهم. ها نتوما دابا نهرسو، راه يديا اللي هزيتها كنلوحها ولا تهرس، هذا الرجل الله. شوفوا هاد الكويس nice. عرفتي فين ما جيت نشري من عندهم كاس، فين ما جيت. عرفتي الدار عندي كي دايرة بالكيسان يا لطيف. ما عرفتش قال لي راسي جالسة كنرتب بهم هنايا. هانتوما شوفوا هادو حتى هما زوينين. هاد اللعيبة شتي Poundland، هادشي باش زوين. صافي ساليت من الفوق، ما لقيتش شي حاجة special اللي زعما خاصني ناخذها، الحمد لله بلي ما لقيتهاش. صافي دابا غادي ننزل لتحت، غادي نتسخر لعزيزكم. وقت ما صونع عليا لقاني في شي بلاصة، سيري تسخر ليا، جيبي ليا جيبي ليا. المهم انا قلت ليه راني في Poundland، قال لي سيري جيبي لي واحد الحاجة، غنمشي ناخذها ليه دابا. هذا نتاع اللوتوس كناخذو بزاف من Poundland حيت ناقص الثمن، كناخذو هو وكناخذ هذاك ديالهم داك عرفتو داير بحال اويلي سميتو الكريم ديال اللوتوس باش ندير به تشيز كيك لوتوس، كيجي خطير كيجي واعر. عندهم شوفوا الروايحات وداكشي كاينين، ولكن صراحة انا الروايح ما كنصحش بهم نهائيا باش تاخذوهم. من غير كنت تناخذهم صراحة ما نكذبش عليكم، ولكن كناخذهم وتنديرهم في بيت النعاس بحال هكا، في الطلقان، في الكوريدور، هادشي باش تنستغلهم انا. هادو هما زعما هادشي علاش تنخدم بهم زعما باش نديرهم. لا وهادو كناخذهم حتى هما، هادو زوينين. كناخذ وحدين تاع الرجلين، ها هما هادو foot pack واعر هادو. المهم البنات كي قلت لكم ما لقيتش شي حاجة special. دابا غادي ندخل ل Primark، يلا هو نمشيو ل Primark البنات، ان شاء الله ما نتقضى شي حاجة. يلا هو. شوفوا واش لقيت دايرين فيهم ال solde ب5 ال pound. هذا هو اللي خصكم في مراكش، كنأكد لكم. صافي، هذا هو المشروع اللي غادي ندير حاليا. غادي نجمع هادشي اللي بقى في ال solde وغادي نعاود فيه البيع في مراكش. غزال والله. شوفوا، حاطين هذا وحاطين الصوي. كتشوفوا هذا وبيجي معاه هذا. شوفوا، واو، matchy matchy. شوفوا هذا تاني، كاين هاد القفيفه، هادي عزيز زويونه، هادي واعرة مع ال chapeau، nice صراحه، حبيتها. شوفوا شوفوا هاد الصنادل كلهم اللي غادي نوري لكم، كلهم نقصوا فيهم الثمن حيت بدا كيبرد الحال، وكلهم ب5 ال pound. هاد الثمن ديالهم كي كان وهاد كي ولا 5 ال pound اخرى ناقصه. صراحة زوينين. شوفوا هاد البيضة كي دايره، غزاله. شتي هذا حتى مع داك الطريبيش اللي وريتكم. انا صراحة عجبني هاد ال sac ولكن ما ناخذوش. عرفتو كي داير زوين، وتا الثوب ديالو بحال ديال الدان، غزال. شوفوا كي داير. ما بغيتش نشوف شحال الثمن باش ما نشريش. ما غاديش نشوف الثمن، ما غاديش نشوف الثمن، ما غاديش نشوف الثمن، صافي. شوفوا البنات، لقيت هادي عجباتني الصراحه. شوفوا ال style ديالها كي داير غزال، ولقيتها ناقصه في ال solde، دايرة غير 4 ال pound. فاش جيت نقيسها بقات وحيده. فاش جيت.